ال cam الاولى، وهذه ال cam الثانية، وهذه ال cam الثالثة. لهنا شو يلزمني نعمل؟ يلزم يكون عندي ماذا؟ Un switcher. Donc هذا un switcher. ال switcher علاش فيه هو؟ كي multiprise. Donc فيه بورات كيما هكا. في حط نربط. تولي تجي تكونكتي هذه هنا، كونكتي هذه مثلا هنا، كونكتي هذا هنا. هو نعمل ايه؟ وبعدين تكونكتي مثلا هذه ال port هذا نهزو هنا هكايا. Donc لهنا ما وصلوش لبعضهم. ينجم يشوفهم ما يشوفهمش. يجبدهم. اذا عندك انت موديل تاعك هنا، هذا هو الموديل. كي تكونكتي انت الموديل هذا يجيب لهنا، تخلي الانترنت ما تخلناش. modem internet. Donc الكاميرات هذوما دخلوا الانترنت ولا نجم نشوفوهم بالتليفون. في غياب هذا في غياب، ما فماش هذا.